السلام عليكم شباب. اليوم جايب لكم معزوفة الأشباح. طبعا أي سيف ديرهم له، بس شنو تطبون سيف شاهين. طبعا هذا سيف شاهين شوفونه، ندوس عليه. سهلة معزوفة الأشباح. شو تسوون؟ تدوسون على كلمة سيت، تدوسون على 3 خطوط، تسوون هاي الإي شرقونه 50، والأي 50، الأي يسوونه 0، والبي شرقونه رقم 50. طبعا نجي هسه الإيقاع رقم 5، أو تختار رقم 2، أي إيقاع يعجبك. نختار الصوت نختار هذا. طبعا راح أعزفه وبعدين أعلمكم شلون التعليم خطوة خطوة. راح أعزف لكم هاي الخطوة الأولى. نسمع الخطوة الأولى. على البطيء. العفو. طبعا لازم يسوونها سريع. راح اعزف هاني على الايقاع اشوفه. طبعا هي دقتين اول شي، 3 دقات مرة. لازم تقطعون. نرجع الخطوة اللي وراها اللي هي هاي. واشوف. شوف شلون. وأعيدها مرة أخير. نرجع الخطوة الثالثة. طبعا تسوون هاي. عفوا. شوف شلون.
عجبكم الفيديو لا تنسون الاشتراك بالقناة ولايك حتى يصلكم كل جديد.